وكي دايرين انا صرمه. ومن بعد ما دوزنا سيمانه دوينا على الماكلة ديال السلاك وشلر ما عجبهم الحال، وكاين اللي زاد عطانا المعلومات وكل واحد واش قال. واحد المولوع انا صرمه معنا من الصفحة بارطاجا معانا واحد الفيديو كيعطي الماكلة للسلاك، وهذا الفيديو مصوره هو بيدو، عجبني الحال وقلت غنبارطاجيه معاكم حيت فيه واحد المعلومة زينه، هي واحد ال sirop ولا واحد الريب كيعطيه السلاك على حساب الحناش وعلى حساب السينتا. وغنخليكم انا صرمه مع الفيديو وقولوا لي اش كاين. وتحية لخويا انس مول هذا الفيديو مول البلدي، وتحية للناس بني ملال خويا ابراهيم وخويا طارق. وانت خو عزيز، الماكلة اللي تعطينا الكلاب عندي. نعطيهم الشعير مقرشن. ها شتي نعطيهم لك كروكين. هاي ما هادي. تنعطيهم البيض البلدي. ندير اخو عزيز فهمه كنجيب القشور تاعو مزيان اللي يمكن. نعطيهم اخو عزيز الزيت تقريبا 3 الكيسان هكا هاك مال الرباني. اما الاخ عزيز نعطيهم حتى الحلبة دروك انا ما نعطيهاش ليهم، تقريبا نعطيهم واحد الدواء داكشي علاش كنقول درتي هو الحلبة تيكونوا تيوليو حار في الماكلة ما بقاش يبغيو ياكلوها. الدواء اخو عزيز هذا ديال الحناش السينتات تاع المهارات تيقتلو تقريبا 20 سنتيم. ها هي السمية ديال اخو عزيز هذا مزيان للحناش هو رخيص كيدير 50 درهم رابع. كان اخو عزيز كان كل نعطيه على القياس ديالو على حساب الشتا واش كبير ولا صغير ولا كيداير. هذا بحال كان صغير نعطيه انت واش مستقيم ما يخلاص عينك ميزان توسلو كيف كيداير. بحال ما هذا دروان ربع فرخ عنده 6 شهور ما كحترش ليه بزاف. كان تاني سلوكي كبير على حساب تاني واش غليظ رقيق الا كان غلاط مبقاش تاني تقيت تاني فراجة مكتكترش ليه. بحال هذا هو انا غلاط مبقاش نكتر ليه دركوين خصو يرجع تاني قياس. وزيت العود اخا عزيزة مزيان ليهم سلوكي تيبقى تيطول معاه او بحال ما دركو انت 12 عام. والماء اخا عزيز ما اي سلوكي ما خاصش الماء يحيد من حداه. بعد انا ما تنكترش الماء باش ما يبقاش خياب من الصباح الصباح تنبدلو ليه. وقولوا لنا ناس الرمق اش كاين في commentaire وراه تنشكروا هاد الرامي.